قبل ما نبدأ الفيديو ده يا صديقي ما تنساش تعمل لايك وشير للفيديو وسبسكرايب للقناة، ويا ريت ما ننساش ندعي لاخواتنا في أرض العزة ونصلي على النبي في الكومنتات. بيبدأ فيلمنا النهاردة في المحيط الهادي، وبنشوف فرقة استكشافية على سفينة، وبتكون الفرقة دي بقيادة عالمة اسمها صوفيا، وبيكون معاها كريس واللي هو بيكون خطيبها وواحد من ضمن الفريق. وبيكون كريس بيصور صوفيا وهي بتقوله إن المنطقة اللي هم فيها حاليا اسمها دوامة القمامة، وده لأنها مليانة بالقمامة بسبب التيارات البحرية. وبنعرف إن القمامة دي بتؤدي إلى موت الكثير من الحيوانات البحرية، ده غير إنها ممكن تتسبب في إن الحيوانات البحرية دي بتكون عنيفة ووحشية. وبنعرف من صوفيا إنهم هنا عشان خاطر يدرسوا أسماك القرش اللي هي من فصيلة الماكو لأنها كتيرة جدا في المنطقة دي. وبنعرف كمان إن صوفيا بتدرس سمكة قرش معينة اسمها ليليس، وبتدخل عليهم بنت معاهم في الفريق وبتعرفهم إنها شافت على الجهاز إشارة للسمكة ليليس وإنها قريبة جدا من المكان اللي هم فيه حاليا. وبسرعة بتطلب صوفيا من كريس وتلاتة تانيين من الفريق بأنهم لازم ينزلوا دلوقتي للمحيط وياخدوا عينة من السمكة ليليس علشان تقدر تكمل الأبحاث عليها. وفعلا بينزل الأربعة في المية، وأول ما بيوصلوا لقاع المحيط بيتفاجئوا بوجود سمكة قرش متعلقة في بعض القمامة، وبسبب كده ماتت لأنها فضلت متعلقة مدة كبيرة. وأثناء ما الكل بيشوف السمكة الميتة دي فجأة بيلاقوا مجموعة من أسماك قرش الماء، والكل بيكون مستغرب جدا لأن النوع ده من أسماك القرش ما بيمشيش في مجموعات أبدا، وده معناه إن في تغير حصل في سلوك الأسماك دي. وعلى السفينة بتشوف صوفيا إشارة للسمكة ليليس وإنها قريبة من كريس واللي معاه، فبتبلغهم عشان يقدروا ياخدوا منها العينة. لكن المفاجأة هنا لما بيلاقوها بيكون حجمها كبير جدا عن آخر مرة شافوها فيها، ومحدش بيكون عارف ده حصل إزاي. وأول ما بيقربوا منها عشان ياخدوا العينة بتهجم عليهم بسرعة كبيرة جدا وبتبدأ تخلص عليهم واحد ورا التاني. وهنا صوفيا بتقرر إنها تاخد سلاح معاها وتنزل لقاع المحيط على أمل إنها تقدر تنقذ أي حد فيهم. بس المشكلة هنا إن صوفيا أول ما بتنزل لقاع المحيط بتتفاجئ بإيد كريس قدامها، وقبل ما تفكر هتعمل إيه بتلاقي سمكة القرش قدامها فبتضربها بالسلاح اللي معاها. لكن سمكة القرش بتهرب بسرعة من جنب صوفيا، وللأسف بيكون في شبكة متعلقة فيها، والشبكة دي بتمسك في رجل صوفيا وبتسحبها معاها لقاع المحيط، لدرجة إن صوفيا خلاص بتكون هتموت لكن بتعرف تتصرف في آخر لحظة وبتفك نفسها وتهرب. وبعد مرور حوالي 3 سنين كاملين بنشوف إن صوفيا شغالة في متحف بحري، وللأسف بتكون لسه مش قادرة تنسى اللي حصل لهم زمان. وبيكون معاها مجموعة من الأطفال في المتحف وبتعرفهم على أنواع الأسماك البحرية المختلفة، لكنها بتفتكر اللي حصل لفارها فبتقرر إنها تمشي. وأثناء ما هي ماشية بتقابلها بنت اسمها ميكا، وميكا دي يا صديقي بتعرف صوفيا إنها بتتتبع السمكة ليليس وبتطلب منها إنها تروح معاها، فبتوافق صوفيا وبتاخدها ميكا وبيروحوا لمكان سري. وبنعرف إن المكان ده مقر ميكا وجماعة، واللي بيبقوا جماعة سرية بيحاولوا يحافظوا على الحياة البحرية. وبيقعدوا مع بنت من الجماعة صديقة ميكا واسمها بن، وبن دي يا صديقي بتكون هاكر محترفة، وبتعرف صوفيا إنها قدرت تخترق جهاز التتبع اللي موجود على سمكة القرش ليليس، وبتقول لها إن ليليس موجودة حاليا هنا في باريس وبالتحديد في قاع نهر السين. وقتها صوفيا ما بتكونش مصدقة الكلام ده لأن أسماك قرش الماكو ما بيعيشوش في المياه العذبة أبدا، وبتطلب ميكا من صوفيا إنها تساعدها عشان خاطر يبعدوا سمكة القرش عن النهر ويرجعوها تاني للمحيط، لأن وجودها هنا خطر جدا. وأكبر دليل على كده إن في شخص وقع بعربيته في نهر السين، وللأسف الشخص ده جثته اختفت تماما، وإنها متأكدة إن ليليس هي اللي أكلته. لكن صوفيا بترفض تساعدها وبتسيبها وتمشي. وفي الليل بنشوف إن ميكا وبن راكبين مركب وبيروحوا للمكان اللي غرقت فيه العربية، وبيلاقوا على باب العربية علامات غريبة، وده بيأكد لهم إن ليليس هنا فعلا في النهر. وفي المركب كانت بن قاعدة وفجأة بتلاقي قارب للشرطة جاي عليها، فبتبعت إشارة لميكا عشان تخرج وبتسيب القارب وتهرب. أما ميكا يا صديقي لما بتخرج من النهر فبتلاقي قدامها قوة من الشرطة وبيقبضوا عليها. وفي مشهد تاني بنشوف صوفيا وهي قاعدة بتتفرج على فيديو لخطيبها كريس وهي حزينة جدا وزعلانة، وبعدها بتقرر إنها تشوف جهاز التتبع اللي موجود على السمكة وبتكتشف إنها فعلا موجودة هنا في نهر السين، فبتقرر إنها تروح بسرعة عند النهر عشان تتأكد بنفسها.
وتاني يوم الصبح كانت ميكا في اسم الشرطة وقاعد معاها ضابط اسمه عادل، وكان بيحقق معاها وبيسألها هي كانت بتعمل ايه في النهر، فبتعرفه انها كانت بتدور على سمكة قرش معينة. وبعد مدة بيوصل استدعاء للضابط عادل، وكمان بيتم استدعاء صوفيا لأنهم عثروا على شخص تاني مقتول في النهر، وواضح إنه مقتول بسبب تعرضه لهجوم من أسماك القرش. لكن عادل بيكون مش مصدق وبياخد الكل ويروح للقائد بتاعه واللي بيكون اسمها أنجل، وبيعرفوها على كل شيء. لكن القائدة بتتعصب جدا لأن المفروض إن في سباق عالمي هيتم في النهر بعد مدة بسيطة، وطبعا كده السباق مش هيتم في ميعاده، وبتطلب من عادل إن ياخد قوة معاه ويروح يقتل سمكة القرش دي بأي طريقة. وفعلا بياخد صوفيا معاه عشان تحدد له مكان القرش، وبيرفض إن ياخد ميكا. في الوقت ده بتزعل ميكا جدا وبتطلب من بن إنها لازم تدمر جهاز التتبع بحيث محدش يقدر يوصل لمكان سمكة القرش، لأنها طبعا مش عايزاهم يموتوها علشان تقدر تكمل أبحاث عليها. فبتوافق بن وبتدمر جهاز التتبع، وفي اللحظة دي بتفقد صوفيا الاتصال مع القرش وما بتقدرش تحدد مكانه. لكن الضابط عادل بيكون مقرر إنه يقتلها، فبينزل هو والمجموعة اللي معاه لقاع النهر علشان يدور عليها بنفسه. وفعلا بينزلوا لقاع النهر يدوروا عليها، وفجأة بيلاقوها جاية عليهم فبيخافوا وبيخرجوا من المية على آخر لحظة. لكن عادل بيكون شاكك إن صوفيا هي اللي عطلت جهاز التتبع، فبيتخانق معاها وده بيضايق صوفيا جدا، فبتسيب المكان وبتمشي. بعد شوية بنشوف عادل مع أنجل وبيعرفها كل اللي حصل، فبتقول له إنها هتشوف عمدة المدينة النهاردة ويقرروا هيعملوا إيه. فبيوافق عادل على كلامها، وبعدها بيبدأ يبحث في الملفات عن صوفيا، فبيعرف قصتها والحادثة اللي حصلت معاها زمان، فبيبدأ يتعاطف معاها وبيروح يقابلها في المتحف اللي هي شغالة فيه، وبيطلب منها إنها تيجي معاه هو وأنجل عشان يقابلوا عمدة المدينة بحيث يقنعوه إن لازم يلغي السباق. لكن العمدة بترفض إنها تلغي السباق لأنه اتصرف عليه مبلغ كبير جدا، وبتأمرهم إن لازم يخلصوا على سمكة القرش دي في أسرع وقت، فبيضطروا إنهم يوافقوا. وهنا بيبدأ الكل يجهز نفسه بحيث إنهم يقدروا ينزلوا إلى النهر ويخلصوا على السمكة. لكن فجأة بتيجي لهم بن صديقة ميكا وبتعرفهم دلوقتي إن ميكا قدرت تحدد مكان القرش، وهو موجود حاليا في مكان اسمه سراديب الموتى، وإن ميكا مقتنعة إنها تقدر تستخدم أشعة السونار بحيث تقدر توجه القرش مرة تانية للمحيط، وإنها حاليا موجودة هناك وبتحاول تتواصل مع القرش لليس. طبعا صوفيا وعادل بيتعصبوا من اللي حصل وقرروا يروحوا لميكا واللي معاه في المكان اللي قالت لهم عليه. وبنشوف ميكا وباقي أعضاء جماعتها عند سراديب الموتى، وبتنزل ميكا ومعاها جهاز بيطلق أشعة سونار بحيث تقدر تسحب بيه القرش ليليس. وقبل ما ده يحصل بيوصل للمكان صوفيا وعادل وقوة من الشرطة وبيحاولوا يمشي ميكا واللي معاها، لكن للأسف ميكا بترفض إنها تطلع من المية. وفجأة بتوصل سمكة القرش وبيكون معاها قرش تاني، فبتعرف صوفيا إن سمكة القرش خلفت، وبتطلب صوفيا من ميكا إنها تطلع من المية، لكن ميكا بترفض. فبينزل عادل عشان يطلعها، لكن ليليس بتهجم على ميكا بسرعة وتخلص عليها، وبيحاول الكل إنهم يهربوا، وبسبب كده في كتير منهم بيقعوا في المية وسمكة القرش تتخلص عليهم واحد ورا التاني. بعد شوية بنشوف صوفيا في المستشفى وبتفضل تبص حواليها على الناس الكتير اللي ماتوا، وبتكون مش مصدقة إنها تعرضت لنفس الموقف مرة تانية. وبعد شوية بتروح صوفيا وعادل عند سراديب الموتى، والمفروض إن في قوة من الشرطة قدرت تصطاد القرش الصغير اللي كان موجود مع السمكة ليليس. فبتاخد صوفيا القرش ده للمختبر وبتبدأ تفحصه، وبتعرف حاجة خطيرة جدا، وهي إن القرش الصغير ده ما اتولدش من ليليس بشكل طبيعي، بل إن ليليس خلفت القرش ده بشكل فردي بدون تزاوج. ومعنى كده إن سمكة القرش دي مش من أسماك الماكو، بل هي فصيلة جديدة جدا من أسماك القرش محدش يعرف عنها أي حاجة، وده بيفسر سبب نمو حجمها بالشكل ده. وبتعرف عادل إنهم لازم يخلصوا عليها بأي طريقة وفي أسرع وقت. وفي الناحية التانية بتكون عمدة المدينة متعصبة جدا بسبب اللي حصل والناس اللي ماتت، فبتقرر إنها تمنع عادل وصوفيا من متابعة موضوع السمكة ليليس، وإن الجيش هو اللي هيتولى مسؤولية القضاء عليها، وإن السباق هيتم في ميعاده. بعد شوية بنشوف إن صوفيا وعادل قاعدين مع بعض وبيقرروا إنهم لازم يخلصوا على السمكة ليليس قبل ما يبدأ السباق. وفعلا بيروحوا يقابلوا أنجل ومجموعة من ضباط الشرطة وبيطلبوا منهم إنهم يساعدوهم، فبيقرر 4 ضباط إنهم ينضموا ليهم،
وبيقعدوا مع بعض علشان يحطوا الخطة. بعد كده بينزل عادل وصوفيا ومعاهم 2 ضباط للنهر وبيزرعوا فيه متفجرات علشان يقدروا يخلصوا على السمكة. وفي الناحية التانية بنشوف أنجل قاعدة مع العمدة وحاليا هيفتتحوا السباق واللي بيكون فيه عدد كبير جدا من المتسابقين. وبنرجع تاني لصوفيا وعادل واللي حاليا بيحاولوا انهم يجذبوا ليليس عن طريق جهاز معاهم، لكن المفاجأة هنا انهم بيلاقوا ليليس ومعاها عدد كبير جدا من اسماك القرش داخلين عليهم واللي بيهجموا عليهم بسرعة، وللأسف بيخلصوا على 2 من الضباط. وبسرعة بيهرب عادل وصوفيا وبيفجروا المكان كله، لكن عادل بيكون مصاب جدا فبتحاول صوفيا انها توصله للقارب، لكن للأسف ليليس بتكون لسه عايشة وبتهجم على القارب وبتخلص على ال2 الضباط التانيين. أما عادل وصوفيا فبيقدروا يهربوا مرة تانية، لكن المشكلة الكبيرة هنا يا صديقي إن ليليس بتروح ناحية المتسابقين وبتهجم عليهم وبتبدأ تخلص عليهم واحد ورا التاني، وعلى الفور بتبدأ ضباط الجيش الموجودة في المكان إنها تطلق النار على سمكة القرش. وللأسف بتحصل مشكلة أكبر لأن قاع النهر بيكون فيه متفجرات من الحرب العالمية اللي بتنفجر وبتحصل فوضى كبيرة جدا، وفي ناس كتير من الموجودة في المكان بتموت. وبسبب المتفجرات دي بتعلى أمواج النهر اللي بتدمر المكان كله. بعد شوية بنشوف صوفيا وعادل في وسط النهر وأسماك القرش حواليهم في كل مكان واللي تقريبا احتلوا النهر حرفيا. وللأسف يا صديقي هنا بينتهي الفيلم وفي انتظار الجزء الثاني إن شاء الله.